الحصه ديال اليوم غادي نديرو فيها الدوال اللوغاريتميه. الحصه غنبداو بالتعريف وخصائص اوليه ديال هاد الداله هادي. قبل هاد المساله هادي غادي نذكروا ندير واحد التذكير تذكير بالداله الاصليه. اذا عندنا الى عندي داله معرفه على مجال اي نحو ار، دالة اف كبيرة من اي نحو ار، إذا نقول بأن اف دالة أصلية للدالة اف إذا كانت اف هذه قابلة للاشتقاق ومشتقتها هي بتيت اف. كأمثلة أولية مثلا بسيطة غادي ناخذ دالة جوج اكس، إذا هنايا ممكن ناخذ اكس مربع كدالة أصلية لأنها قابلة للاشتقاق والمشتقات ديالها هي جوج اكس. مثال اخر مثلا غادي ناخذ داله كوسينوس اكس، الداله هذه قابله للاشتقاق، عفوا هي متصله اذا تقبل داله اصليه. غادي ناخذ مثلا سينوس اكس، سينوس اكس هي داله قابله للاشتقاق والمشتقه ديالها هي كوسينوس اكس. مثال اخر الداله اللي كتربط اكس طبعا بواحد على اكس مربع، هي متصله مثلا على صفر زائد ما لا نهايه، اذا تقبل داله اصليه. مثلا واحد الداله اصليه كنعرفوها ديال الداله هذه هي ناقص واحد على اكس، الداله اللي كتربط اكس بناقص واحد على اكس هي قابله للاشتقاق والمشتقه ديالها هي واحد على اكس مربع. اذا هذه تذكير الداله الاصليه. كذلك نذكر خاصيه اخرى، اذا كانت عندنا اف من اي نحو ار متصله، إذا كانت متصلة إذا ممكن نقول أن اف تقبل دالة أصلية على المجال إي. اف متصلة إذا تقبل دالة أصلية على المجال إي. إذا كان عندنا إذا كان أ واحد النقطة من إي و بي من ار، إذا هنايا أ من إي و بي من ار، ممكن نقول بأن اف تقبل دالة أصلية وحيدة تحقق دالة أصلية واحدة نسميها اف تحقق صورة أ هي بي. إذا ممكن نختار واحد النقطة من إي واحد نقطة من ار. في هذه الحالة ممكن نقول بأن توجد دالة أصلية وحيدة للدالة اف تحقق الصورة ديال أ هي بي. الآن فهمنا ذكرنا بالدالة الأصلية وهذه الخاصية هذه مهمة. الآن غادي ناخذ واحد دالة خاصة، غادي ناخذ الدالة اللي كتربط اكس بواحد على اكس. هذه الدالة هذه متصلة على كل من المجالين ناقص ما لا نهاية صفر وصفر زائد ما لا نهاية، ولكن غنهتم بها حنايا على المجال صفر زائد ما لا نهاية. هذه الدالة هذه هي متصلة على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا ممكن نقول حسب الخاصية إذا الدالة تقبل دالة أصلية وحيدة تحقق صورة سميتها اف، الصورة ديال واحد هي صفر. إذا هاد واحد هذا خديته من إي اللي هو عندي هنايا في المثال ديالي هو صفر زائد معناها، وهذا الصفر هذا خديته من ار. هاد الدالة هذه الأصلية اللي الدالة واحد على صفر زائد معناها والتي تنعدم في واحد هي دالة اللوغاريتم النيبيري. إذا هنا غادي نكتب التعريف. الدالة الأصلية للدالة
كتربط إكس واحد على إكس، والتي تنعدم في واحد تسمى دالة اللوغاريتم النبيري. ونرمز لها بالرمز ln. طيب، بعض النتائج مباشرة من هذا التعريف هذه شنو يمكننا نقولوا؟ أن دالة اللوغاريتم النبيري معرفة على صفر زائد ما لا نهاية. إذا مثلا هنايا إلا كتبنا ln صفر، هاد الكتابة لا معنى لها. ln ديال ناقص واحد كذلك لا معنى لها. إذا هنا ملي كتشوف ln إكس، هذا يعني أن إكس موجب قطعا. كذلك قلنا هي معرفة على صفر زائد ما لا نهاية. هنا الدالة الأصلية الدالة اف، والتي على هنايا على باش نزيدو نأكدو المسألة هذه على صفر زائد ما، والتي تنعدم تسمى الدالة. إذا هي معرفة على صفر زائد ما وتنعدم في واحد. إذا الان واحد كيساوي صفر. كذلك بما أنها هي دالة أصلية لواحد الدالة، إذا هي قابلة الان قابلة للاشتقاق، ولكل إكس موجب قطعا ln بريم دو إكس هي واحد على إكس. كذلك كنلاحظوا بأن لكل إكس موجب قطعا ln بريم دو إكس كتساوي واحد على إكس موجب قطعا. إذا شنو يمكن نقول؟ بما أن المشتقة موجبة قطعا، الدالة هذه هي تزايدية قطعا على صفر زائد ما لا نهاية. طيب، الآن ممكن ندير واحد التمثيل مبياني أولي بسيط ديال الدالة هذه. عرفنا الصورة ديال واحد هي صفر. ممكن باستعمال الآلة الحاسبة كالكولاتريس نحسبوا ln جوج، غادي نجبروا تقريبا صفر فاصلة 69. إذا غادي ناخذ هنا صفر 69، الصورة هي هذه. كذلك مثلا واحد على جوج غادي نجبروا بالآلة كذلك، ممكن نحسبوا هي تقريبا ناقص صفر فاصلة 69. إذا الصورة تقريبا هنا. إذا هنا قلنا هي تزايدية قطعا وكتنعدم في واحد، وبالتالي من الواحد الفوق هي فوق محور الأفاصيل، وما بين صفر وواحد هي لتحت. إذا هنايا الدالة هي متصلة، وبالتالي غيكون عندنا شي حاجة هكذا. طيب، الآن من لهيه ولهاد الجي باقي ما نعرفوش مزيان حتى نديرو لي ليميت، عاد نعرفو بالضبط التمثيل المبياني ديال هاد الدالة. الآن غادي نشوفو مجموعة تعريف بعض الدوال من هذا النوع هذا. إكس الدالة كتربط إكس بLn إكس. هذه هي مركب دالتين، مركب دالة ln ومركب الدالة U. مثال اف دي إكس هي ln إكس زائد واحد، أو جي إكس ln إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد، أو هذا المثال. طيب، الآن بحال مثلا عندنا الدالة جذر إكس ناقص واحد. نقول لك مثلا مجموعة تعريف هذه الدالة هذه، غادي تقول لي ما تحت الجذر يجب أن يكون موجب. إكس ناقص واحد موجب يكافئ إكس أكبر من أو يساوي واحد. نفس الشيء هنايا الدالة. علاش؟ لأن الدالة الجذر معرفة على صفر زائد ما لا نهاية. إذا ما تحت الجذر يجب أن يكون ينتمي إلى صفر زائد ما لا نهاية. الآن الدالة الآن هكذا هنايا ما داخل هذه الدالة هنايا خص يكون موجب قطعا. إذا هنايا المثال الأول هو مثال بسيط. هنا نقولوا إكس ينتمي إلى دي إف، هذا يكافئ فقط نقولوا أن إكس زائد واحد موجب قطعا.
وهذا يكافئ إكس أكبر قطعا من ناقص واحد. إذا مجموعة تعريف اف هي دي اف هي ناقص واحد مفتوح زائد ما لا نهاية. نفس الشيء بالنسبة للدالة جي. إذا إكس ينتمي إلى دي جي. هذا يكافئ أولا خاص يكون عندنا هذا العدد هذا بعدا موجود كاين باش يكون خاص يكون إكس يخالف واحد و إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد يكون موجب قطعا. طيب هذا إكس زائد واحد على إكس ناقص موجب قطعا غير منعدم بعدا أولا، بالتالي إكس خصو يكون كيخالف ناقص واحد وكيخالف واحد، وهذا الخارج هذا الخارج خصو يكون موجب قطعا، والخارج الإشارة ديالو هو إشارة الجداء. ممكن نديرو مثلا هكذا إكس زائد واحد إكس ناقص واحد موجب قطعا لأن إكس خصو يكون كيخالف واحد وكيخالف ناقص واحد. طيب هذه ثلاثية الحدود فوقاش كتكون موجبة قطعا؟ ملي كيكون إكس خارج الجذرين. الجذرين عندنا هما واحد وناقص واحد. إذا هنايا إكس ينتمي إلى ناقص ما لا نهاية ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، وبالتالي لو دومين دي دو جي غيكون هو اتحاد المجالين ناقص واحد ناقص ما لا نهاية ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. الآن المثال الأخير هو ديال اش. اش طيب هنا بالنسبة لاش بالنسبة لاش إذا عندنا إكس ينتمي إلى دي اش يكافئ السينوس هنا عندنا بالقيمة المطلقة. إذا هو ديجا هو موجب، اللي خصنا دابا فقط يكون غير منعدم. إذا كان سينوس غير منعدم غتكون القيمة المطلقة ديالو موجبة قطعا. إذا هنايا غادي نزولو من ار ينتمي إلى ار ناقص الأعداد إكس التي من أجلها يكون السينوس منعدم. السينوس كيكون منعدم فين كيكون السينوس منعدم؟ هنايا طبعا. إذا غادي نزولو ك بي ناقص ك بي حيث ك ينتمي إلى زد. إذا مجموعة تعريف دي اش هي ار ناقص ك بي حيث ك ينتمي إلى زد. مجموعة تعريف ديال اش. طيب الآن غادي نشوفوا أمثلة ديال بعض المعادلات والمتراجحات التي تحتوي على ln. هنا معادلات ومتراجحات تحتوي على ln. غنعطيو أمثلة بسيطة. المثال الأول نعطي ليكواسيون او هي ln x زائد واحد يساوي ln جوج ناقص x مثلا. أول حاجة هاد المعادلة هادي غنشوفو مجموعة ديال الدراسة ديال هاد المعادلة هادي فوقاش يمكننا فين يمكننا ندرسو هاد المعادلة هادي. إذا نسميوها دي او مجموعة ديال الدراسة. طيب إكس باش يكون في هاد دي او خاص بعدا هاد الان هذا اللي هنا وهذا هنا يكونوا موجودين، وبالتالي هنايا هذا يكافئ أن إكس زائد واحد خصو يكون موجب قطعا وجوج ناقص إكس كذلك موجب قطعا، وهذا يكافئ. إذا هنا عندنا إكس موجب قطعا يعني خصو يكون أكبر قطعا من ناقص واحد، وهنا إكس أصغر قطعا من جوج. إذا إكس خصو ينتمي لين ناقص واحد جوج مفتوح. إذا هذه المجموعة هذه اللي غنسميوها دي أو فيها غادي ندرسو هاد المعادلة، بمعنى الحلول اللي غادي نجبرو من بعد إلا كانوا هنا غادي ناخذوهم ولا ما كانوش طبعا ما غاديش ناخذوهم. طيب الآن هاد أو هادي ولا كنا في هاد المجموعة الدراسة بما أن هذه يكافئ، بما أن الآن هي دالة تزايدية قطعا وبالتالي يمكن نقول بأن الدالة الآن دالة تباينية،
أو كذلك غير بما أنها رتيبة قطعا. عندنا الان ديال أ كيساوي الان بي، هذا يكافئ أن أ يساوي ب. إذا إكس ناقص واحد يساوي جوج ناقص إكس، وهذا يكافئ جوج إكس. إذا هذا إكس غنردو لنا جوج إكس، وهذا غنردو لها جوج لنا ثلاثة، وهذا يكافئ أن إكس كيساوي ثلاثة على جوج. ثلاثة على جوج واحد ونص راه كاين في هذه المجموعات ديال الدراسة، وبالتالي اس غادي يكون عندنا هو 3 على جوج. الآن مثال ديال متراجحة. غادي ناخذ مثلا متراجحة سميها أو فتحة، هي ال ان إكس زائد واحد مثلا أصغر من أو يساوي ال ان جوج ناقص إكس. إذا لاحظ أن مجموعة ديال الدراسة ما غتغيرش، لأن باش يكون هذا موجود وهذا موجود. كذلك مجموعة الدراسة غتكون هي ناقص واحد جوج. وهنا نفس الشيء، هنا عندنا الدالة ln دالة تزايدية قطعا، وبالتالي ln x زائد واحد أصغر من أو يساوي ln جوج ناقص x، هذا يكافئ ماذا؟ يكافئ x زائد واحد أصغر من أو يساوي جوج ناقص x. طيب وهذا يكافئ ماذا؟ جوج إكس أصغر من أو يساوي 3 يكافئ إكس أصغر من أو يساوي 3 على جوج. وما نساوش أننا حنا هنايا. إذا مجموعة الحلول غادي تكون هي مجموعة ديال الدراسة، تقاطع إكس خصو يكون أصغر من أو يساوي 3 على جوج، والتقاطع مجموعة الدراسة ودير هادشي برا غادي يعطينا بالضبط اس كيساوي إذا ناقص واحد 3 على جوج.